حوتها هو الشربوا بارك الله ويسخر. كنهدي للريوس، كنهدي لجميع الرويس. كنتمنى نتلاقى معكم شي مرة كيما نجي للمدرسة. مسخرة الرويس صحتكم. قيبرون ديما مع قيبرون. تبا هي باش كنسيلو كيما العادة جوج صنانر، وحدة واحد الشيشة الثانية هنا. عليكم الله يجعل شي بركة القصيدة ديال الليلة. بارك الله يسخ، بارك الله يسخر صوت الرويس. كيما العادة ديما قيمرون فوق الماء. الله يعاونكم، الله في راسكم. مرة أخرى إن شاء الله بحول الله العلي العظيم. نشكركم بزاف على المشاركة، يكثر خيركم.